انت شويه دراعي وجعني. مش معقوله يا مروان كل يوم كده. ده فاطي لو عارف. قولي له. ده انت مش همك بقى. انا مخنوق قوي. مالك يا مروان؟ شفتي عملت ايه اول ما شافت الواد ده؟ مامي عمرها ما حضنتني ولا كانت ملوفة على ايه زي ما عملت معايا، زي ما اكون مش ابنها. اعذرها يا مروان، احنا طول عمرنا قدام عينيها، اكيد هتقعد تفكر في اللي مش قدامها ومش جنبها. انا تعبت، حاسس اني عشت عمري كله اللي شبح بني ادم ملوش وجود، محدش حاسس بيا. لينا انا مش بكره علي زي ما انتوا فاكرين، عكس انا مستنيه يجي، عشان لما يجي هيبقى اخويا الشبح بيطاردني. انا كمان متلخبطه قوي، بس كل اللي اعرفه ان احنا ما ينفعش نبقى انانيين. مامي من حقها تفرح يا مروان. حتى انتي عاوز انام.